سيرفر ماينكرافت مودات خرافي يشق الحلق وما جاي تلقى. هنا اول ما تدخل ترسبن بهذا ال spawn الجميل جدا. عندك هاي منا طلعة بعدنا ما مسوين بيها شوارع، وعندك هاي الفروع منا الجميلة جدا، وهاي النافورة اللي هنا، وعندك هذا الفانوس. هو على اساس سيرفر رمضاني بس تأخرنا وما سويناه برمضان. عندك هاي قطع المحلات، هاي هنا مكتوب ب2 diamond القطعة الوحدة. والمودات ايضا جميلة، هاي عندك منها 3 وهم من ديك الصفحة 3. والمودات مثل ما تشوفون هنا عندك هاي ال waypoint، mod ال waypoint تقدر تسوي بيه كل شي. اقدر عندك السيوف، mod ال hammer الكامل المواد، هذا السيف الطويل هذا لك الأمة محمد كلها يضرب لك اياها، هذا ال axe يكسر لك الشجرة كلها، هذا ال hammer مال axe معروف يعني يكسر 3 في 3. بعد هذا ال shovel هم يكسر لك 3 في 3، وعندك هذا المحراث هم يعني تحرث لك 3 في 3. هنا عندك mod البتاع كله تقدر تخلي تدمج كل المواد وتسويها بآلة واحدة. وتجي هنا تلقى mod مال اثاث خير من الله، جيب وعبي. شوف هذا كله، دقيقة خل اكبرها مو تشوفون عدل. هاي كلها مال اثاث. شوف ايش قد كلها مال اثاث. mod الكاميرا، ناخذ لنا كرسي gaming، ناخذ لنا الحاسبة، ناخذ لنا الكاميرا. وين الكاميرا؟ هاي الكاميرا. انه بعد شو تسوي يا طويل العمر؟ تجي هنا مثلا كمثال، شوية شوية، اي هسه جيد. هسه تسوي تنزل هنا عم تبحث بالحاسبة مال المراقبة، كاميرا مراقبة، بس طلع لك 3 كاميرات. تجي تسوي هنا، شوف هاي اول وحدة هنا مكانها، هاي هيجي تقدر تشوف بيها كل شي. هاي نخليها بالبيوت والمحلات عم ما تصير سرقة. هاي هم من هنا، هاي الثالثة، هاي شوفوا يعني فد شي مرتب وخيالي. فاللي ما يجي ترى عمره خسارة، قلت لكم اني. بعد ما تصل من هنا تجي هنا تطلع تلقى عندك اللي هي ال get waypoint، تجي تدوسها انطاك waypoint جديدة تقدر تسوي بيها اللي يعجبك. وبس الى هنا ينتهي شرح السيرفر، وراح تتم الافتتاحية بعد يومين او 3. للمهتم واللي يحب يدخل بالسيرفر، رابط ديسكورد بال bio او يراسلني على التليجرام وانا اضيفه هم عادي. وبس انتظركم في سيرفر الديسكورد.